الكميه بتاعتنا بنفس الطريقه دي. شايفين انا خلصت خلاص الكميه بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين. تمام كلها اهي. بصوا صدر الفرخه عمل لي كميه قد ايه، طبعا مش متخيلين. طبعا انا هاخد اول طبق انا عملته. تمام. وهعمل ايه بقى، اجيب الكلام ده كله كده، وعندي ميه. تمام ميه. والطبق ده انا اول حاجه انا عملتها خالص هشتغل فيها. ماشي كده. هعمل ايه، هنزل بيها في الميه كده اهي. نزلت بيها في الميه وهنزل بيها هنا. بصوا بقى ايدي دي اتعصت ميه خلاص كده، مش هحطها هنا اهو كده اهو اهو كده. على فكره هنعمل طبقه تانية بنفس الطريقه. تمام بس لما نعمل الطبقه الاولانيه دي الاول